اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك اللهم يا ربنا يا مولانا ونتوب إليك يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كله أصلح لنا شأننا كله نرجو رحمتك فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا رب العرش العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم تقبل منا قيامنا اللهم تقبل منا صيامنا اللهم تقبل منا تلاوتنا اللهم تقبل منا تلاوتنا اللهم تقبل منا سجودنا اللهم تقبل منا سجودنا اللهم تقبل منا سجودنا اللهم تقبل منا سجودنا اللهم تقبل منا صدقاتنا اللهم تقبل منا صدقاتنا اللهم تقبل منا جميع عباداتنا إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت السميع العليم تقبل منا إنك أنت السميع العليم يا سميع يا عليم يا تواب يا رحيم يا عظيم يا كريم إنك عفو كريم إنك عفو كريم إنك عفو كريم فاعف عنا فاعف عنا يا غفور يا غفار يا غافر الذنوب يا غفار يا رب
قريبا اللهم اجعلنا من الصابرين اللهم اجعلنا من الشاكرين الذاكرين اللهم اجعلنا من القانتين اللهم اجعلنا من المنفقين اللهم اجعلنا من المستغفرين بالأسحار اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم اغفر لنا ذنوبنا بالقرآن اللهم إنا نسألك الجنة بالقرآن نعوذ بك من النار بالقرآن نعوذ بك من عذاب القبر بالقرآن اللهم نور قبورنا اللهم نور قلوبنا اللهم نور صدورنا اللهم نور وجوهنا اللهم نور قبورنا بنور القرآن اللهم نور قبورنا بنور القرآن يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا خير الراحمين يا خير الغافرين ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسولك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا في الدنيا ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم إنك لا تخلف الميعاد اللهم اشف سقيمنا اللهم اشف أمراضنا اللهم اشف سقيمنا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات يا شافي يا أيوب اشف مرضانا ومرضى المسلمين والمسلمات أذهب البأس يا رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اللهم اغفر لجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم أكرمنا بالقرآن اللهم أعزنا بالقرآن اللهم أعزنا بالقرآن اللهم زد حسناتنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولتلامذتنا ولحفاظنا ولأكابرنا ولأصاغرنا ولجميع المسلمين والمسلمات رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم اغفر ذنبي اللهم اغفر ذنبي
الدجال نعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء أنت الغني ونحن الفقراء نحن من المستضعفين نحن من المستضعفين نحن من المستضعفين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان اللهم أيدهم بروح القدس اللهم ارحمهم اللهم اغفر لهم اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وصلى الله تعالى على